كذا، هذه عايشين العباده، الديمقراطيه، كيبوسوا اليدين، كيبوسوا الرجلين. الحمد لله، واخا كنبوسوا اليدين والرجلين كناكلوا من بلادنا، عيش الملك، وكناكلوا من ارضنا، عيش المغرب حتى الابد. وانت عيش مع اللواطه ديالك. واول حاجة نقول لك، الاخرى نقولها لك، عرفتي شكون اللي كيهضر معاك؟ الكلب colonel اندرو سكوتس، l'armée au Maroc. ولا هضرتي معايا. هوك فهمتي؟ ها حقا ندور الخاتم، نسيت. عينك نجبدها لامك. انا اول واحد غنخرج لامك من الفراش ديالك. عرفتي شكون انا؟ انا هو بوغطاط ديالك. عرفتي بوغطاط ديالك هذاك اللي تيشدك تيبقى يعوج لك ملي كتكون الناس، راه انا اللي كنعوج لامك ديك الافكار ديالك. عرفتي علاش ما بغيتيش تسكت؟ سعير المغاربة الكلب، عشتي في بلادو وكليتي من الماكلة ديالو، فاش مشيتي عند اهل اللواطه ردوك لوطي. اش كتعيق علينا؟ زعما راه كتبين لينا العمارات، كتبين لينا حنا راه حتى حنا راه عندنا عمارات. عرفتي عمارات ديالنا؟ شو كي مداير مقحي. شتي وجهي راه بحال العمارة، راه نطح امك، خرج امك من عينك، عقل عليها ولا باقي دير شي حاجة. عرفتي هذا راه معروف، انت لوطي، غنجيب لك انا عندي واحد بحال هذا، راه بلا ما نبين لك، دير عقلك، الله يعاون.